الو، السلام عليكم. السلام عليكم يا خاوتي. السلام عليكم. أنا امرأة مسلمة جزائرية من بلد الجزائر. وش نقول لكم؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وش نقول لكم؟ تزوجت في الجزائر براجلي على أساس نتزوج زواج كما أنا كما الناس، باش يجيبني الماريكان بلي عنده جنسية أمريكية. من بعد ما عرفتش واش صرا، الناس تاع اللي لهنا خبروني وقالوا لي باللي راجلك راهو هكا وهكا وهكا، ما نقدرش نقولوا في ال live. انني عارفه روحي راح يقتلوني، ما راحش حنعيش. قادرين يجيبوا وحده كيما انا تقول لكم بلي انا امينه ونفس اللهجة ونفس الشعر والوجه والعينين. ما تامنوش خاوتي، امنوا بال DNA. خاوتي واش نقول لكم، راني في اليد اللي ما ترحمش. حبوا يخلوني زانية باش نزني، انا ما نزنيش خاوتي، ما نزنيش، نموت وما نزنيش. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، عبده ورسوله. لا اله الا الله محمدا رسول الله. اكتشفت باللي هذوك ال passeport اللي حطيتهم وهذوك الكواغط قالوا لي باللي انتيا راكي refugee. انا ما رانيش refugee، بلادي ما فيهاش الحرب باش نخرج منها refugee. انا تزوجت براجلي في الجزائر على اساس سنة الله ورسوله، ماشي على اساس باش نتخطف بهذيك الطريقة نجي لهنا. راني عايشه في بيت كما راكم تشوفوا مع وليداتي. واش نقول لكم، عندي ثقة في الشرطة تاع الجزائر، عندي ثقة في البياري. يا البياري تجبدوني من تحت الارض ومن فوق الارض، عندي ثقة فيكم. البياري، شرطه البياري، الشرطة تيايات ولا نسيت واسمهم، انا متاكدة بلي راكم حتجبدوني من تحت الارض. بوليس بياري، I am confident for you. عندي ثقة فيكم بلي راكم حتجبدوني من فوق الارض ومن تحت الارض، ميته ولا حيه. عندي ثقة بلي راكم حتلحقوني، عندي ثقة فيكم. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض. وش نقول لكم، ويوم العرض سمعوا لي ولاد بلادي، تشردت عليكم، سمعوا لي تشردت عليكم. تشردنا انا تاع البنات تاع دوك، ما عندناش نقبلوا بولد الفاميليا. سمعوا لي، ما عندناش نقبلوا بولد الفاميليا، عندنا نتبعوا المادة، والمادة شوفوا وين لحقتنا. سمعوا لي. مهم جيت لهنا لقيت كلشي كذب في كذب. سمعوا لي ولاد بلادي، انا امرأة مسلمة وما نزنيش، نموت وما نزنيش. الله يا ربي ارحمني، يا ربي ارحمني فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض. راني في اليد اللي ما ترحمش، اليد واش نقول لكم الكبيرة كامل. parce que باش تخرج من الجزائر لهنا ماشي اي واحد خرجني، ماشي اي واحد يزور الوراقي هذوك ويخرجني. بالكم يقولوا لكم بنت بلادكم تدروقي، بالكم يقولوا لكم بنت بلادكم مجرمه، مانيش مجرمه. بالكم يقولوا لكم بنت بلادكم مهبوله ولا عندها ضغوطات نفسية، ما عنديش ضغوطات نفسية، ماشي اللي صرا بغاو يزنيو بيا. واش نقول لكم، مهم la police تاع هنا مدايرين في خدمتهم، ما يستناو غير الضربة القاضية. la police تاع الجزائر تاعنا يستناو الدرك الوطني راهم لحقوا. مهم الشرطة بزاف راهي لحقتهم من الاخبار تاعي، راني international. حطوني recherchée international please، حطوني recherchée international كامل. خلوا الجزيرة الوثائقية. انت اللي راك تشوف فيا دير inviter لصحابك باش يشوفوا. واش نقول لكم، حطوني international. عيط لبابا، عطيت لكم الرقم تاع بابا، قولوا بابا ما يخرجش من الجزائر. امنوني، امنوا بنت بلادكم. نتوما ضغطوا عليا زعما باش نزني، بصح انا ما نزنيش. زناو بيا بصح انا ما نزنيش، كونوا متاكدين. تلحقكم جثتي هامدة بصح الروح ان شاء الله تلحق عند الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحمنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا منها سالمين. يا رب العالمين. اللهم استودعتك أولادي يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. قالوا لي بلي قانون تاع أمريكا أقوى قانون على الكل، بصح لقيت ناس أقوى، أقوى، لقيت ناس أقوى، لقيت ناس أقوى. أنا عارفة لحقت لي تهديدات بزاف، بصح كاين ناس محاميني، كاين ناس محاميني، أني عارفة. والحماية الأكبر اللي راهي من عند الله تعالى، من عند الله تعالى. اللهم يا الله حمدتك وشكرتك يا الله يا كريم. لحقهم خبري في الجزائر، راهم لحقهم ناس خبري بلي انا بدلت الديانة تاعي. انا ما بدلتش الديانة تاعي. هاو كتابي، هاو كتابي، هاو كتابي، القرآن الكريم، القرآن الكريم. انا ما بدلتش الديانة تاعي، ما بدلتش الجنسية تاعي، ما سينيت حتى ورقة مع حتى بلاد. بالكم يقولوا لكم سينيت ورقة، لا سينيتها بالضغوط. ارحموني، ارحموني، اني عارفه لحقكم خبري، أنا عارفة لحقكم خبري، أنا متأكدة منكم تجبدوني حية ولا ميتة. كاين ناس فهموها وهي طايرة، كاين ناس فهموها وهي طايرة، هم عارفين كل شيء، عارفين كل شيء. حتى الجزيرة الوثائقية لحقها الخبر وراهي تخدم في خدمتها، لحقها الخبر. Thank you very much for United States for الجزيرة الوثائقية. شكرا لبلدي، بلد المليون ونصف مليون شهيد. هذه الكلمة اللي خلتني خلصها غالية. شكرا لأمي وأبي، شكرا، بارك الله فيك بابا، بارك الله فيك. جبت مرأة افتخر بيا، افتخر بيا بابا، افتخر بيا، ما جبتش زانية، افتخر بيا يا بابا، افتخروا بيا، أنا بنتكم، أنا بنتكم وبنت بلادكم، افتخروا بيا. بالكم يقولوا لكم كاش قضية هك ولا هك ولا هك، parce que قالوا لي راهم يوجدوا لك في قضايا، راهم يوجدوا لك، parce que أي واحد يفيق لهم يوجدوا له قضايا كبار باش يقول لك فلان هذاك مسلم راهو هك وهك، بصح هذاك فلان الاخر راه مهبول، راهم لحقكم خبري، أني عارفة. Vive l'Algérie، تحيا بلادي، تحيا بلادي، تحيا بلادي. أنا درت ال passeport الأمريكي على أساس بلي أقوى قانون في العالم، أقوى قانون زعما باش يحميني، باش نعيش عيشة، باش نقري ولادي كيما أي واحد يحلم بالغربة. أنا حلمت بيها، أنا ما درتش في بالي زعما تلحق بيا حتى لهذه الدرجة، ما درتش في بالي. ونطلب كاع ما بنات بلادي، كاع ما بنات بلادي، ما تكبروش على ولاد بلادكم، ما تتكبروش عليهم، حتى ولو كان طلاب يكون وليد فاميليا برك، ما تكبروش عليهم. يعيشك بالحلال، يعيشك بالحلال، ويرقد معك بالحلال، يرقد معك بالحلال، تجيب معك دراري بالحلال، تبوسي ولادك وتعنقيهم، معليش حتى ولو ما صبتيش باش توكليهم، بصح ربي راهو يشوف. هذه دنيا دنوية، يعني ماشي ما راناش في الجنة باش نعيشو كيما نحبو، راه ربي خير لنا. سمحوا لي خاوتي، سمحوا لي خاوتي، تكبرت على اولاد الفاميليا، تكبرت عليكم، تكبرت عليكم، سمحوا لي، سمح دنيا واخره. بصح كون نلحق للجزائر طلاب ما نتكبرش عليه، وعد مني. سمحوا لي بنات بلادي، ولاد بلادي، سمحي لي يا يما اللي تربيتي يتيمة، ما فرحتيش بيا كامل، ما فرحتيش بيا كامل. سمحي لي يا يما، سمحي لي يا يما، تلقيني في الجنة ان شاء الله، اذا مت تلقيني في الجنة. سمحي لي ان شاء الله، كفارة للذنوب ان شاء الله يا رب العالمين. سمحوا لي ولاد بلادي كاع كيما راكم. بعث ال FBI تاع لهنا قالوا لي باللي خلصينا $100. وين نصيب $100؟ روح نسرق، وين نصيب؟ قال لك عشتي الربيع لازم تعيشي الخريف وتعيشي الثلج. ما على بالهمش باللي هنا بنات الجزائر. نكملوها كاع صيف وما نقبلوش بالزينه، كملوها جحيم وما نقبلوش بالزينه، نموتوا الدم تاعنا تشربوا الارض وما نزنيوش. ما على بالهمش بلي هنا نزنيو، ما نزنيوش، نقبلوا الموت على اللي نزنيو. vive ولاد بلادي، ربي يحفظكم دنيا واخره. كيما لحقكم الخبر بلي بدلت الديانة تاعي وبدلت جنسيتي، انا ما بدلتش يا خاوتي، انا تكذب عليا، انا تلعب عليا، امنوني امنوني، راني في قوايا العقليه، ماني شاربه لا drogue لا والو. صح شربوها لي، لقاوها في الدم تاعي، بصح راني في القوايه تاعي العقليه. ردوا بالكم خاوتي، والله يكون نجي للجزائر طالبه غير وليد فاميليا، طالبه والو من الدنيا، وليد فاميليا طالبه، وليد فاميليا. اللهم احفظ لي بلادي واحفظ لي دارنا يا رب، parce que راح يخلصوهم واحد مورا واحد، انا متاكده. شرطه البياري، عندي ثقة فيكم، عندي ثقة فيكم كاع، الشرطة تاع بلادي عندي فيكم ثقه. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا منها سالمين يا رب العالمين، يا رب العالمين. ادعوا لي، انت اللي راك تشوف فيا صلي وادعي لي، ربي يسمع لك. كاع اللي راكم تشوفوا فيا صلوا وادعوا، صلوا وادعوا، صلوا وادعوا. بلاكم عندي ثقة فيكم، عندي ثقة، عندي ثقة فيكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، عبده ورسوله، عبده ورسوله. شكرا، عندي ثقة فيكم، عندي ثقة فيكم تجبدوني من تحت الأرض. خلاص أنا حنكمل live. بزاف ناس هنا استدعيتهم من الفيسبوك وكامل، قلت لهم عطوني غير 100 دولار باش نبعث لل FBI، قالوا لي انت كي تحوسي على الدراهم. وين نحوس على الدراهم؟ وين نحوس على الدراهم؟ كاين كاش واحدة تحوس على الدراهم بهذه الطريقة اللي تروح تزني؟ والله يكون وقفت قدام كاش بار وقلت لهم عطوني 100 كون عطاوها لي، بصح انا لا غالب، بنت فاميليا، بابا راجل، بابا راجل، بابا راجل، وانا ما نقبلوش الذل. بابا راجل وسيد الرجال، سيد الرجال كان يضربني ويقول لي ما تحطيش نيفي في الارض. هاي بابا ما حطيتلكش نيفك في الارض، حنخلصها بدمي ودم ولادي، نخلصها بدمي يا بابا. كنت تقول لي تزوجي بالسيف بيه، قلت لي تزوجي بالسيف بيه، كان قلبي حسسني، أنا عارفة كنت باغي لي الخير. ما إن شاء الله ما يأنبكش ضميرك وبالك تنتحر، بالك تقتل روحك. ربي ما يقبلش الناس اللي ينتحروا، خاطر انا كون عيني كون راني انتحرت ما نقبل. انا عارفه من متش الشرف تاعي، بصح الانتحار وين يدي؟ يدي لجهنم. انا ما نعيش في جهنم. انا ان شاء الله رفيقة الرسول صلى الله عليه وسلم ان شاء الله وباذن الله تعالى. اني عارفه دوكا ما دخلت لكمش في ريسانكم صوالح بزاف، ما حبيتش نخربلها ونكبرها باش ما تقولوش شاربه la drogue ولا مهبوله. بصح نقول لكم حاجة واحده، نحاو مني بزاف صوالح من دمي، من لحمي، من لحمي، من لحمي، من دمي. ردوا بالكم ولاد بلادي. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا منها سالمين يا رب العالمين، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. هذا نداء استغاثة، نداء استغاثة. كي رحت خبرت la police، الشرطة تاعهم تاع لهنا، شافوني نتوغ ونعيط وانا من القهرة، يعني انقذوني. وين داوني؟ السبيطار تاع المهابل باش يديروا لي certificat، parce que كاع متفقين تاع مهبولة. مهم خرجت، ماشي خرجت، بالعكس انا كنت طبيبة تاع المهابل اللي ثم، ماشي انا مهبولة، حتى خلعوا فيا، صدموا فيا. مهم خلوني نوقع على اوراق غصبا عني، كما. كنت راني هنا مخلطه ناس نهدر باللغة تاعهم. بالسيف عليا، بالسيف عليا. ما ديروش ثقة، ما ديروش ثقة، ما ديروش ثقة ولاد بلادي. ادعوا لي، ادعوا لي، ادعوا لي. ان شاء الله هي اللي راك تشوفيا، قولي ليماك ترفد يدي على السما وتدعي لي في هذو العواشر بجاه النبي محمد، بجاه النبي، بجاه النبي محمد. كل شيء مزور، كواغط كاع اللي خرجت بهم مزورين. حطوا لي وراقي تاع refugee، I am not refugee، I am citizen. وراقي توعي هذوك جوزت الجنسيه. وعلاش refugee؟ انا بلادي بلاد المليون ونصف مليون شهيد، نخرج بهذيك الطريقة؟ انا خرجت على اساس بهذوك الوراقي اللي حطيتهم لكم. وبعد قالوا لي الاخرين اللي هنا تاع، المهم كاين ناس راهم واقفين، راهم واقفين. بلادي ما فيهاش الحرب باش نخرج منها. بلادي معليش سبونا، قالوا لنا تاكلوا الباسيت. كاين بزاف ناس سبونا وقالوا فقاقير، فقاقير. معليش حنا فقاقير وما نعيشوش الزانيين، ما نزنيوش احنا الفقاقير. معليش، شكرا ثم شكرا. 1 2 3 vive l'Algérie. شكرا لولاد بلادي، شكرا لكم على كل شيء، شكرا. ما تامنوا حتى حاجة. عندي ثقة في شرطه البياري، عندي ثقة في الشرطة كاع تاع الجزائر، عندي ثقة فيكم. ما تخلوا حتى تزوير تاع الوراقي حتى نلحق بدمي وبلحمي باش تامنوا، وهكاكم ما تامنوش حتى نلحق. فهمتوا؟ عندكم كاش ما يديروا لي باش يهبلوني، يخرجوني من عقلي ولا يشربوا لي كاش حاجة. انا متاكدة من هذا الشيء. عندكم كاش ما يزوروا وراقي ويقولوا لكم بنت بلادكم دايرة وعامله وصانعه. ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. شكرا لكم. راني في قوايا العقلية باش تامنوا. امني، يعني عارفه انت اللي راك تشوفي راك مامني. اني عارفه كون صرت كنت طرت وجيت لعندي. اني عارفه، متاكدة منك، متاكدة من عائلتك ويماك وباباك اللي راهم يشوفوا فيا، كلهم كاع يرفدوا يديهم ويدعوا. الجزائر complet ترفد يديها وتدعي وصلوا صلاة الجماعة، parce que راني في اليد الكبيرة كاع، راني في اليد الكبيرة كاع. حطوها في ريسانكم، اليد الكبيرة كاع اللي ما ترحمش. مانيش عند عبد عادي، راكم فاهمين. أني عارفة تفهموها وهي طايرة، أني عارفة تفهموها وهي طايرة، متأكدة منكم. خلاص أني حنكمل باش نعطي بنتي تاكل. وش نقولكم، هذوك راني عارفة يا يقتلوني يا يخلوني ننفي كلامي رغبا عني، يا يديوني يزنوا بيا، يجيبوا وحدة كيما أنا. أنا متأكدة، أنا متأكدة. شكرا لكم. بعدي وجهك لامس. شكرا لكم. أنا خلاص حنكمل، وانت دير اللي عليك، هي اللي راك تشوف فيا. لحقهم خبري كاع، لحقهم خبري. شكرا للجزيرة الوثائقية، الجزيرة الوثائقية. شكرا، شكرا، شكرا لكم، شكرا لكم. جيتوا باش تصوروا وجيتوا باش تديروا، وانا راك نهار رحت ما كنتش عارفه بلي راكم ديروا في l'enquête، ما كنتش عارفه بلي راكم ديروا في التحريات. سمحوا لي، سمحوا لي. شكرا، مع السلامة، ربي يحفظكم.